8 مليار دولار. تخيل إن لعبة كسبت صاحبها الرقم ده. الغريب في الموضوع إن اللي يخترعوا الألعاب دي عمرنا ما شفناهم، رغم إن ثروتهم أضعاف مضاعفة، لكن هم ما بيحبوش يظهروا. النهارده هنحكي عن مليارديرات الألعاب اللي غيروا الدنيا من غير ما تشوفهم على السوشيال ميديا، من صفقات بمليارات لأسماء هنسمعها لأول مرة. يلا نكشف اللي ورا ألعابك المفضلة. كلنا نعرف لعبة فورتنايت، بس مين يعرف تيم سويني؟ ده مؤسس ايبك جيمز وثروته من 4 ل 9 مليار دولار. بس الفلوس دي مش من فورتنايت بس، من عمل انريل انجن، برنامج بيستخدمه آلاف الألعاب، من الألعاب الضخمة زي جودوير لحد ألعاب الموبايل. كل لعبة بتدفع لإيبك فلوس من الأرباح أو فلوس مقدم عشان الترخيص. تخيلوا بقى إن الموضوع عامل زي الأتوبيس الكبير، كل واحد بيركب معاه بيدفع له. وبعدين إيبك قررت تنافس ستيم وفتحت متجر خاص بيها بيدي المطورين 88% من الأرباح، مش 70% زي ستيم. ودي كانت خطوة ذكية جدا، مش بس بيعمل ألعاب، ده بيبني إمبراطورية بتتحكم في السوق. بس تعالوا نحكي عن جيب نيو اللي كان موظف في مايكروسوفت في التسعينات. الراجل ده ساب شغله وقرر يعمل شركته الخاصة تحت اسم فاليف اللي ورا ألعاب زي كاونتر سترايك. لو فاكر إن ستريم مجرد متجر تبقى غلطان، ده بيسيطر على 75% من سوق الألعاب والبي سي، وفاليف بتاخد 30% من كل لعبة. الغريب إن فاليف عدد موظفينها قليل جدا، لأن المتجر عامل زي ما يكون آلة بتطبع فلوس لوحدها. جيب نيو مش بيحب الإعلام ولا بيعمل مقابلات، ومرة اختفى سنة كاملة عشان يشتغل على مشروع واقع افتراضي، وثروته تقدر بحوالي من 4 ل 6 مليون دولار. بس لو شفته في الشارع هتقول ده مين؟ وده كان ذكاء بيزنس مش لعبة عيال. بس الاسم اللي جاي هيخليك تقول ايه ده؟ وده نوتش اللي عمل لعبة ماينكرافت. الراجل ده باع ألعابه لشركة مايكروسوفت ب 2.5 مليار دولار. صفقة واحدة خلته ملياردير، اشترى قصر ب 70 مليون دولار في أوضة مخصصة للحلويات وبس. الغريب في الموضوع إن نوتش بعد البيع حس إنه تايه من غير هدف، بعدها بعد عن عالم الألعاب خالص. لكن ماينكرافت لحد دلوقتي أكتر لعبة اتباعت في العالم ب 300 مليون نسخة، وده كان ذكاء بيزنس مش لعبة عيال. بس تعالوا نحكي عن سلسلة جي تي اي اللي جابت أكتر من 8 مليون دولار، واللي وراها الأخوين سام ودين هاور، ودول مؤسسين روك ستار. اللعبة بتاعتهم جي تي اي في، واللعبة دي جابت فلوس أكتر من فيلم أو كتاب تاريخ. والأخوين دولت مش بيحبوا الظهور، ونادر جدا لما بيعملوا مقابلات، واللي خلوا روك ستار علامة تجارية قوية. جي تي اي جاب 246 مليون مشاهد، وثروتهم مئات الملايين ويمكن توصل لمليارات، وده لو حسبنا الأسهم. بس ده كان ذكاء بيزنس مش لعبة عيال. في ناس مش بيعملوا الألعاب بنفسهم بس بيديروا الشركات، زي بوبي كويتك الرئيس التنفيذي السابق لاكتيفيشن بليزرد، اللي كسب 600 مليون دولار قبل ما يسيب الشركة لمايكروسوفت. واندرو ويلسون رئيس اي اللي كسب ملايين الدولارات من العاب زي فيفا. الغريب في الامر ان اللي بيلعبوا الالعاب ديت مش بيحبوهم، بس هم بيدفعوا على صفقات بمليارات ويستحوذوا على استوديوهات. بوبي مثلا خلى اكتيفيشن تعتمد على اصدارات سنويه زي لعبه كول اوف ديوتي، وده خلى المساهمين يكسبوا فلوس كتير. بس ده كان ذكاء بيزنس مش لعبة عيال. الغريب في الموضوع إننا بنقضي ساعات نلعب الألعاب دي ونشوف مشاهير بيعملوا فيديوهات عنها، بس محدش عارف مين اللي أصلا عملها. الناس دي غيروا عالم الألعاب وكسبوا مليارات من غير ما يظهروا في الأضواء. بس لو عايز تبقى زيهم ابدأ لعبة جديدة وقول لنا إيه رأيك في الكومنتات. أشوفكم الحلقة الجاية.